طبيعة الصخور الكلسية هو وجود فوالق وانكسارات بفعل الانفعالات الكيميائية والميكانيكية للماء، مهد لظهور الأشكال الجيومورفولوجية الكارستية من كل حجم، مثل الآبار والوديان الجوفية والمغارات التي يرتبط تاريخها بالكثير من الخرافات والشعوذة. هذه المغارات المختلفة وطريقة تشكلها وعيش كائنات ليلية بداخلها جعلت الثقافات الشعبية تنسج حولها العديد من الحكايات، معظمها حافل بالأساطير شبيهة بأسطورة مغارة أخيام إمسخربي. تعود هذه الأسطورة إلى زمن قديم، يومها لم ينجز بعد هذا العمل الضخم لهذه الشبكة الطرقية الجبلية الملتوية، حيث كانت عبارة عن مسالك وعرة بزت العديد من قوافل الجمال التي كانت تجد صعوبة ومشقة أثناء صعودها وتجاوز صخورها ذات التكوين الجيولوجي القديم الجد معقد. إن التكوين الجيولوجي لجبال الأطلس بصفة عامة راجع إلى الفعل القوي الذي أحدثته التأثيرات التكتونية من جراء احتكاكها بالطبقة الصخرية ذات الطبيعة الكلسية، الشيء الذي تسبب في انكسارات أدت إلى تكوين شبكة هيدروغرافية كانت مصدر تكوين تصدعات وانشقاقات وخوانق على هذا الشكل المذهل الذي أكسب داتس وتودغا شهرة عالمية. تستقطب هذه المنطقة من الأطلس الكبير العديد من السياح لما تمتاز به من مناظر طبيعية كالجبال والوديان والعيون والمغارات والشلالات. ولعل حصة الأسد فيما يتعلق بالسياحة الجبلية المغربية تعود إلى هذه المناطق لما بذلته من جهود جبارة ودراسات ميدانية خلال ال10 سنين الأخيرة. توفر كل هذه العوامل أهلت المنطقة لاستقطاب العديد من السياح المحليين والأجانب. إن تنشيط القطاع السياحي في هذه المنطقة لجأ إلى استغلال الحيوان كالبغال والجمال، وقد أضافت هذه العملية انتعاشا ملحوظا للسياحة، كما ساهمت في نفس الوقت في خلق فرص للشغل بالنسبة لأبناء المنطقة. واليوم عوضت الطرق المعبدة المسالك الحجرية الوعرة، وبدل الجمال تستعمل السيارات والشاحنات والدراجات. هذه الدراجات الحديثة خاصة بالأسفار، وأصحابها غالبا ما يكونون من عشاق السفر وهواة المغامرة والتنقل عبر دول العالم، وهم يسافرون جماعات من أجل الأنس والمرافقة تجنبا لأخطار الطريق والتعاون على إصلاح الأعطاب التي تصيب الدراجات والعجلات نظرا لطول المسافات. بعد المغرب سوف نستأنف السفر نحو موريتانيا ثم نيجيريا فتشاد. أصدقائي سينتهي سفرهم في دكار، أما أنا فسوف أستأنف السفر بمفردي. سأزور وسط إفريقيا لمشاهدة الأقزام، وأهبط بعد ذلك لرؤية البوشمانيين في بوتسوانا، وستنتهي زيارتي بجنوب إفريقيا.
بجانب الدراجات النارية الصاخبة، يفضل البعض هدوء الدراجات الهوائية برفقة صديق أو صديقة لقطع نفس المسافة أو أكثر والتمتع بنفس اللحظات التي تجعل من المسافر العادي مغامرا مغوارا. هؤلاء السياح المتجولون نادرا ما يجدون أماكن للمبيت تناسب طلبات الجميع، لذلك تجدهم لا يفارقون خيمتهم ويتنقلون حاملين معهم جميع لوازم السفر من زاد وقطع غيار وأدوية زيادة على الخرائط. إن زيارتنا للمغرب جد موفقة. تنقلنا عبر العديد من القرى الصغيرة كهذه وكذلك عبر مدن كبيرة كمدينة فاس. رأينا مناظر متعددة ومبهجة والتقينا ببعض من المغاربة الطيبين. عشق هذين الزوجين للدراجة وحبهما للسفر جعلهما يأتيان من انجلترا الى المغرب للسياحة من اجل اغناء ثقافتهما واستكشاف عوالم جديدة. وجدنا بعض الصعوبات فيما يخص التواصل مع الناس لأن جل المغاربة يتحدثون باللغة الفرنسية، ومع كامل الأسف فأنا لا أتقن التكلم باللغة الأمازيغية، الشيء الذي فوت علي فرصة الاقتراب من نساء المنطقة. قدمنا من إنجلترا إلى المغرب قاصدين كلا من موريتانيا والسنغال، وسنمر على غامبيا ثم مالي، وسوف نستريح لبعض الوقت هنا بالمغرب. Not really, no. We travelled on the trains with our bikes and the buses. إننا نلجأ إلى استعمال القطار أثناء المسافات الطويلة، ونستأنف سفرنا بالدراجة بين المدن القريبة والقرى. قمنا بزيارة للعديد من المدن كمكناس وفاس بجانب بعض الضواحي والقرى. سررنا كثيرا بكرم المغاربة، كما أن المناظر الخلابة تشعرنا بالفرح. أعجبنا كثيرا بالأسواق المغربية، كانت دهشتنا كبيرة أمام التجاوب الذي حصل بيننا وبين الأطفال الصغار خلال جولتنا، لكونهم مرحين يحيوننا بلطف أينما مررنا، وهذا شيء رائع. لكل واحد من هؤلاء تحد مغاير ووجهة مختلفة ولغات متباينة ووسائل نقل غير متشابهة، والخيط الوحيد الذي يجمع بين هؤلاء هو امتداد نداء الطريق من أجل متعة السفر. أثناء كل سفر ومع دوران العجلات ونفحات الريح العليل تسرح عين المسافر عبر الأراضي الخضراء من واحات للنخيل وبساتين بجانب التضاريس ذات الجمال الخرافي من جبال وهضاب وتلال. ورغم الفوائد الكثيرة للسفر فإن متطلباته المادية والمعنوية لا تتوفر إلا لدى بعض المحظوظين. بونجور، السلام عليكم. زين غير؟ ميرسي. أنا جيت من لا ريجيون الجديدة، دزت على بارتير مراكش، من مراكش درت ورزازات. قدمت من نواحي مدينة الجديدة، فزرت مراكش وورزازات، ثم مررت بقلعة مكونة، ومن هناك تابعت سفري نحو خوانق دادس. قضيت الليل هناك، كما زرت تنغير، وبعدها أتيت هنا لأزور خوانق تدغى. كل سنة أقوم بجولة صغيرة. من الأفضل أن يعرف المرء بلاده، خاصة الشبان المغاربة. لا توجد وسائل النقل العمومي هنا، كما أن سيارات الأجرة منعدمة، وليس أمام السائح اختيار سوى اللجوء إلى رفع إبهامه.
عرفت السياحة الجبلية تقدما ملموسا ساهم في تنمية موارد المنطقة، كما فتحت السياحة آفاقا جديدة أمام السكان المحليين. ورغم وجود الفلاحة وتربية المواشي والصناعة التقليدية والمعادن بجانب السياحة، فإن هذه الموارد لا يمكنها أن تؤتي أكلها بدون إعادة هياكل البنيات التحتية وتكوين أطر سياحية وتجهيز الطرق وتوفير وسائل النقل، حتى لا نضطر إلى استعمال الجمال والبغال من أجل مسايرة عصر الإنترنت وغزو الفضاء. ونحن مدينون لهذه الطرق المعبدة بالكثير، حيث لم نستعمل الجمل لننطلق من أكادير عبر ورزازات مارين بتنغير، حيث وصلنا أجدال في ظرف بضع ساعات على متن السيارة. كثيرة هي الأسواق التي تقام خلال كل أسبوع من أجل البيع والشراء في مناطق متفاوتة المسافات، وهذا عامل من عوامل انطلاق ركب النمو الاقتصادي بفضل تجهيز الشبكة الطرقية لتسهيل التنقل وضمان التواصل المستمر بين المدن والضواحي والقرى. من خلال لباس هؤلاء الفلاحين ندرك أن الجو قار وبارد، وبعض هذه الجلابيب نسج بحنكة أيادي نساء المنطقة أو من طرف الخياطين التقليديين القليلين، وهم يفضلون الاعتماد على وبر الماعز وصوف الأغنام. انفض السوق من حولنا قبل أن نسأل عن الأثمنة، وكأن الجميع مدعو إلى عرس تاريخي، ولأننا لم نكن من المدعوين ولم نتمكن من شراء خروف، فضلنا دعوة المغارة علنا نجد بعض السلوان في استحضار عرسها الأسطوري. تحكي الأسطورة أنه في قديم الزمان وأثناء قيام حفل زواج أصيب أبو الزوج بمس ففتن بالعروسة، فمد يده ليلمسها مدفوعا بالقوى الشريرة. أثار فعل أبي الزوج بذلك غضب الله الذي سلط سخطه على الخيمة بمن فيها، حيث مسخ الجميع إلى تماثيل من حجارة. من هنا أتى اسم المغارة أخيام امسخ ربي، الخيمة الممسوخة. لا تزال عملية البناء بطريقة جد تقليدية تساير الركب الحضاري لجل البوادي المغربية رغم عصر ناطحات السحاب. يستعمل البناء مهارته وتجربته التي اكتسبها عن أسلافه رغم المواد الطبيعية المستعملة ورغم الأدوات التقليدية العادية. تحتاج عملية البناء التقليدي إلى خبرة ودراية حتى لا تتشقق الجدران من فرط الحرارة أو تنهار بسبب الأمطار والسيول. موحى أي طرحه مصاب مثلنا بمس اكتشاف أسرار المغارة وكنوزها،
أب ل3 بنات يمارس عمل البناء التقليدي، له قصة عجيبة مع مغارة أخيام إمسخربي، بدأت منذ الصغر كفضول بريء لتتحول مع السنين إلى رغبة لا تقاوم إلا بالتحدي. المهم انا كنت حدا هذاك الغار، كنا ساكنين تما حدا الغار، عندي ديك حدا كنت أسكن بجوار المغارة، وذات يوم أثناء عودتي إلى المنزل شاهدت فريقا من النصارى يدخلون المغارة. ديك المغارة كانوا سكنوا فيها. اندهشت لما رأيتهم يحملون العديد من القنينات والحبال ومعدات أخرى، وظلوا مقيمين بالمغارة لمدة أسبوع. الماتريال ديالهم ودوك القراعي وما عرفتش اش داك الشيء. المهم انا كان الوقت ظهرا، وكان عمري آنذاك 11 سنة. منذ ذلك الحين وأنا أفكر، لم أفهم سر مجيئهم وإقامتهم أسبوعا كاملا داخل المغارة. ربما كان هناك منجم لمعدن نفيس أو كنز من الكنوز، هكذا كانت تردد الألسن. صافي حتى جيت ديك 14. مرت 3 سنوات على هذا الحدث قبل أن أقرر الدخول إلى المغارة. دخلت بمعية صديقين، كان عمرنا 14 سنة. توغلنا داخل المغارة حتى سمعنا خرير المياه فتوقفنا، خشينا أن تنطفئ النار التي كنا نستضيء بها، وبدأ الهلع يتوجسنا فخرجنا هاربين. من تما ما عمري زعما طليت ليه ولا باغي ندخلو حتى 98. نسيت أمر المغارة ولم أعد أفكر فيها بتاتا حتى حدود سنة 1998، حيث دخلت من جديد قصد استكشافها والبحث عن أثر أو علامة تدلني على وجود معادن أو كنز كما يدعي الناس. المهم سير حال جي حال واحد النهار، وتوالت زياراتي للمغارة إلى أن انتهى بي المطاف يوما إلى بركة على شكل حوض صغير. المهم وشت فيها شي حاجة وعندي البيلة عيانة ديك النهار، وفي أسفل عمقها بدا لي شيء لم أتبين ما هو بالذات نظرا لضعف الإنارة. ورجعت كنخمج داك الشيء، ما عارفش واش شي دوزان زعما د الخدمة ولا. أنا كنشوف كنت واثقا من أهمية ما وجدت، ولم أكن أعرف أن مفاجأة كبيرة تنتظرني. ولا نصلحوها ولا. المهم إذا صلح شي حاجة هذا هو. على مشارف قرية أغدال توجد مغارة أخيام إمسخربي، وهي معروفة جدا وذات شهرة بالمنطقة وخارجها، محفورة على صخور كلسية تنتمي إلى الحقبة الجوراسية المتوسطة. تتيح زيارة هذه المغارة فرصة التمتع للجميع نظرا لسهولة منفذها، إلا أن الغوص بين دهاليزها الداخلية يحتاج إلى العديد من الاحتياطات والاستعداد البدني وارتداء ملابس خاصة بالاستغوار. ومنذ الدخول يصادف هذا المستغور منظرا رائعا لممر جارف مزخرف بقنطرة طبيعية، وسوف نتتبع معه جميع المراحل التي مر منها موحى متحديا جميع المصاعب دون لباس خاص أو معلومات أو مساعدة. يشكل هذا الوادي مسلكين يؤديان إلى رواقين، يوجد الأول بالأعلى ويصل طوله إلى 150 مترا تقريبا، والثاني يوجد على بعد 25 مترا جنوبا، وينقسم هو أيضا إلى ممرين، ممر صلصالي يمتد صاعدا 50 مترا جهة الجنوب الشرقي، وممر ثاني وهو على شكل واد محمل بالمياه الجارفة، الشيء الذي يتطلب استعمال الفلك المطاطي.
وما فوق ذلك عبارة عن بحيرات صغيرة يمكن اجتيازها بالتسلق. في النهاية ممر عالي ينتهي إلى بئر عمودية عمقها 20 مترا تقريبا، ويصل أطول رواق في هذه المغارة 800 متر، وتبلغ درجة حرارة المياه 9 درجات. ربما تكون هذه المغارة ملتقى نهرين جوفيين تصعب كثيرا متابعة طريق جريانهما نظرا لكثرة الانعراجات والملتويات الضيقة مع وجود ممصات، والشيء الأكيد هو أن مجرى هذا النهر هو الذي يزود هذه الينابيع. هذه الفراشة من فصيلة ليبيدوبتير، إنها لا تنتمي إلى عائلة الحشرات التي تعيش بالمغارات، وهذا يدفعنا للتساؤل عن سر وجودها هنا، كما أن بقائها يعني عدم وجود الخفافيش بهذه المغارة. ونستمر مع موحى في البحث عن كنزه. المهم سيدي مشيت عام. بعد مضي سنة عزمت من جديد أن أدخل إلى المغارة، لكنني كنت مصمما على إخراج ما بداخل البركة، لذلك أدخلت معي حبلا وقضيبا حديديا. كان أملي أن أجد شيئا صالحا أو شيئا مهما، إلا أن شيئا من ذلك لم يحدث، إذ كانت المفاجأة قوية حينما أخرجت بقايا مركب صغير مصنوع من الزنك طوله 2 متر وعرضه 60 سنتيمترا. لقد صدق من قال بأن عبقرية أينشتاين تتجلى في كونه عاجزا عن فهم كل ما هو بديهي. وها هو موحى الذي أكد بأن مستوى تعليمه الذي لم يدم سوى 4 ساعات لم يمنعه من رفع التحدي بقيامه برسم توبوغرافية دقيقة للمغارة يتساوى في إنجازه هذا مع كبار المستغورين والمختصين الذين كلفتهم توبوغرافية المغارة ما أذهل موحى من عتاد وآلات وأدوات تقنية حديثة. وخارج لبرا بعد خروجي قررت أن أرسم خريطة توضح معالم الطريق داخل المغارة. فيها الطريق ورسمت وداير سميتو البران لاكرو المغارة الداخلية كاك. لقد حاولت قدر الإمكان أن أكون دقيقا في رسمي رغم أنني أمي. لقد كنت تلميذا في المدرسة لمدة نصف يوم فقط. دخلت المدرسة على القراية. وكما يقف أينشتاين وقفة تأمل عميق لاستقراء البديهي، ظل موحى بعزمه واستماتته يراود المغارة إلى أن استخرجها لتستقر في جيبه بجميع كنوزها.